السلام عليكم اخوت هاني، نتمنى تكونوا بخير على خير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيده. الكان سالا بالزوين ديالو وبالخايب ديالو، يعني كنا كنتمناو يسالي زوين ولكن ما قسمش الله. حنا دابا عرفنا بان كاس افريقيا ماشي ديالنا، كاين مواليها. ولكن حاجة اللي خاصنا نتعلمو كمغاربه كاملين حتى في الغربه، يعني كنشوف بزاف ديال الاجناس ولا يعني حنا المغاربه، فهمتيني. راه واحد المثل تيقول لك ما يحكك غا ضفرك، وهاد المثل راه ما كذبوش. يعني دوك الناس اللي كيبقى يدوي على الخاوه خاوه وعلى حنا عرب وحنا هذيك القضية راه ما كتوكلش خبز. الناس كيضربوا على راسهم، وبنادم اللي يشوف حاجة زادت عليك شي حاجة خايبة كيحسدك. ماشي اللي طرينا دابا، واخا داكشي عادي. حنا بالنسبة لنا المغاربة داكشي عادي، ولكن بالنسبة لهم هما ما عاديش. يعني اي واحد كيدوي بسميت المغرب، اي واحد كيخرج كيشكر المغرب، اي واحد كيدير شي حاجة كيدوي على المغرب وعلى الملاعب وعلى العشب وعلى الطريقة اللي لعبوا فيها كاس افريقيا. بعض الناس ما كيعجبهمش هاد الحال هذا، بعض الناس كتجيهم شوية ديال الغيره، شوية ديال الحسد. علاش ديما المغرب يتذكر؟ علاش حنا ما نتذكروش؟ هذا هو اللي وقع في الماتش. الماتش ضيعناه حنا بيدينا. ما واخا تبغي تفهم، تبغي تشرح، ما غتفهمش، ما غتشرح، شنو وقع، فهمتيني. اللهم بنادم يقول الحمد لله على كل شيء، لان كل انا ندوي على راسي انايا، كلشي كمزير، كلشي كاطلع عليه ال tension. كاين الناس اللي ماتوا كما سمعنا بالاخبار، يعني الحمد لله بقينا حيين. كيضرب في الخاطر، لان بنادم كتبغي تفرح، فهمتي. وكان عندنا يعني كتشوف انك كان عندك باش تفرح، ماشي ما عندكش، عندك باش تفرح. يعني فرقه كانت عندك زوينة وفرقه قادرة دير الكاس، يعني فرقه ماشي اي واحد يجي يربحها. ولكن شنو نقول، المدرب عنده حق هو، كاين شي لعابه عندهم حق هما، ولكن اللعابه ما غترجعش لهم، اللعابه غترجع للمدرب، لان المدرب هو اللي كيدخل اللعاب. لان بالنسبة لي الدري اللي ما غيكونش واجد ليا 100% ولا 120% ما نجيبوش، واجد 80 ما نجيبوش. لان بحال هاد الدورات اللي كتكون مجمعة ديال كؤوس افريقيا، كاس العالم، كتبغي ناس يكون واجد لك لاعب يكون واجد 100%، ماشي لاعب واجد ليا من بعد الدور الاول ولا الدور الثاني ولا الثالث ولا الرابع. هذا هو الوقع علينا. عندنا ثلاثة الماتش، ثلاث لعابه ولا اربعة اللي طرا لهم هادشي: سايس، ايغامان، حكيمي، كاين شكون الاخر عاوتاني اللي مقصح، مرابط. يعني هادو كلهم مقصحين وكنعول عليهم ركراكي باش يكملوا لي البطوله. ما يمكنش، يعني لابد درنا حنا وجاتنا فرصة كون ماركي ديك الساعة ما يهمناش، حنا ماركي، واللي بغى يشكي في شي عند القايد سالينا، بغى يشكي ما عجباتك بيلانتي سير اخويا عند القايد وشكي. مكتب فيفا كان حداك، كاين في الرباط، بلا ما يطلعوا لسويسرا كان يدوهم تما الرباط ويقول لهم هاكو شكي وشكي الكاس ديناه كما هما طرا دابا، هما داو الكاس دابا طلعوا كيشكروا المغرب وكيطلعوا المغرب دار تنظيم زوين، المغرب دار دار دار. ما عندنا ما ندير بهادشي دابا، فات الفوت. اعطيني ثاني الكاس وسبني، قول يا ما درتي اخيب تنظيم في العالم، ما عنديش مشكل. نقولك راني Africa champion، راني انا بطل افريقيا. و تيبقى فيك الحال الناس كيشمتو فيك، علاش؟ حيت انت احسن منهم. يعني بلدان من بلدان كامله، تونس، الجزائر، مصر، موريتانيا. موريتانيا ما درنا لهم حتى حاجه. موريتانيا اصلا واش كانوا لاعبين ما لعبينش موريتانيا، واش كانوا مؤهلين ما مؤهلينش، تما خارجين فرحانين. وهذه كما قلت لكم كدير لنا درس حنا كاملين المغاربه، راه ما يحك لك ضفرك، ما تقولش يحك لك شي واحد اخر. مرة اخرى. نظمنا شي حاجه. ما كانش ما نبقاوش ننظموا شي ديال الكاس افريقيا، لان افريقيا خليهم يلعبوا مع القروده وخليهم ينقزوا كما خلى هذاك المدرب ديال جنوب افريقيا. قالك حنا غاديين والدراري تابعينا في الطريق. قالك هذه اجواء ديال افريقيا. خليه هادشي ديال افريقيا ما عندنا ما نديرو به. يعني جايب لهم تيرانات، اخر ما كاين في التيرانات، اخر ما كاين في الوطيلات، 5 نجوم، five star. بعد ما عجبوش الحال. كان كينعس في الكوت ديفوار وينعس في موزمبيق وفي مصر، كان ينعس على الخشب من نور الارض، ياكل الناموس ويلعب مع الجوج الواحد، الجوج يلعب وفي ال terrain يلعبوا جوج ماتشات، ثلاثة الماتشات في ال terrain في النهار، ولا واحد حل فمه ولا واحد قال كلمه. يعني عطيتيهم كل فرقه عندها وطيل ديالها، كل فرقه عندها terrain l'entraînement ديالها، كل فرقه تلعب في terrain، كل فرقه تلعب في مدينه. ما عجبهمش هادشي، جاو بزاف. عادي، لان بنادم ملي كتعطيه اكثر من حقه كيتصدم. راه عادي، راه ما كاين شي ناس نعذرهم، حيت ملي كتعطيه اكثر من حقه كيتصدم. وحاجه اخرى ندوي فيها، حنا ظريفين بزاف، حنا كشعب مغربي ظريفين بزاف. يجي كي جاك المغرب، ما يجي لا يجيبوه المغرب كاع. لا تسولو كي جا المغرب. واش انا غنتسنى هذاك يجي يقول المغرب كي داير؟ المغرب زوين بمواليه. لا ما تسولي شي واحد كي جاك المغرب، كي جاك الماكله، واش الماكلة زوينه، تهلاو فيك اسيدي. هذه كانت كضر في الخاطر، لان دوك الناس كانوا كينافقوك. كلشي كينافق، كلشي نافقنا. دخل قال كلمة زوينه، طن اكلي وكلتي شربتي. واحد السمانه راه كلاو عند السيد، كلاو ماكله ماكله، كلاو وشربوا وتهلا فيهم وما خلى ما مدخلهم دارو وخرجوا دواو فيه، وخرجوا دواو فيه. عادي، هادشي عندهم عادي. تجيب مرتك بالحلوه وتخويها وتعطي لهم. علاش؟ علاش؟ شنو واقع؟ علاش؟ هادي بساله. تجي لاخويا، تجي لوطيل، ما تجي عندي للدار لا والو، تفرج السما، داكشي كيتسير بحالك. ما عندكش شي كيدير هنا، ما عندكش فلوس ما تجيش. هذه هي اللي خاصها دير. ونهار نديرو معاهم هاد القضيه، نهار يحترمونا. شي نهار نديرو معاهم هادشي، نهار يحترمونا. لانك ملي كتكبر بهم كيقول كيظنونا خايفين منهم. يعني ملي دير مع بنادم زوين وتهلا فيه وكتقول يعني حنا مسلمين وحنا عرب، هاد القضية انا ما بقاش تدخل لي راسي. كاين مغربي، كاين مغربي، كاين مغربي، سالينا. كاين مغربي، عربي، امازيغي، سدات مادام. شي حاجة اخرى يكذب الكاذب. اللي يقول شي حاجة اخرى يكذب الكاذب. مادام كيدوي مع اخاوي، ما كاين لا سينيغال لا، كلهم بحال بحال. نهار غتجيبك الضربة راه غيضربوك، وهادشي اللي كاين. شوف اش داروا لينا باش يخسروا التظاهره، باش خرجوا، حيحوا، ضربوا، هرسوا. من داو الكاس قال لك المغرب دار بطوله واعره. الله يخلف عليك، عطيني الكاس وقول لي، دير لي الكاس وقول لي المغرب دار بطوله زوينه. اش نتسناو؟ نتسناو الكاف ولا الفيفا تنزل مع عقوبات؟ داو الكاس، الكاس داوا. وكما كنقول انا، كاس افريقيا ماشي ديالنا، ما مصنوعاش لينا، مصنوعة ليهم. حنا الا كنلعبوا في كاس العالم ونديروا شي نتائج زوينة في كاس العالم وسدات مازال، صافي سدينا ونضحكوا ونشطوا مع الناس النقايين، الناس زوينين. والافارقه خليهم يلعبوا مع القروده ويلعبوا مع المشاش في ادغال افريقيا. يلا خوت، تحياتي. والله العظيم كاين الاعصاب والله. يلا بسلام عليكم، ونتمناو تكونوا بخير وعلى خير.